صباح الخير. طبعا عند الشجر وحايرة شتسوين بيه او الكوسة حايرة شتسوين بيه. تعال نعمل اطيب والذ كباب على طريقتي. تابعوا وياي الفيديو للاخير وخلينا نبلش. لا تنسون وياكم مسجى من الاكلات العراقية. عندي 2 من الحبات من الشجر، تقدرين تكثرين الكمية انت بعد حسب رغبتك. طبعا برشتها بالمبراشة الخشنة، طبعا ما متوفرة عندك المبراشة تقدرين ترميه ناعم. طبعا عندي وحدة من البصل حجم متوسط، لا كبير ولا صغير. طبعا هم أبرشه فوق الشجر برش لحد، وطبعا نعصرها لحد ما أطلع السوائل اللي بيه، ما أحتاج الماي ولا ماي البصل ولا ماي الشجر. عندي هنا باقة وحدة من الكرفس أثرمها ناعمة، وطبعا نص كوب من الطحين أو الدقيق الصفر، وأضيف له ملح وكمون وكاري، فلفل أسود أو البهارات انتو بعد حسب الرغبة، البهارات اللي تحبوها وترغبولها. طبعا مثل ما تشوفون، وأعجنها عجنة زينة لحد ما أحصل على القوام اللي أريده. ما ضفت له ماي، ولا حسيتوا العجينة قوية تقدروا شوية تحطوا لها ماي وتعجنوها وبس، ما يراد.